الا كان واجدة القهوة هذه جيبيها، واذا ما كانش والله نشربها لبرا وناكل معها زوج كرواسون. الصباح صباح ربي، راهي طيب، ونقص في صوتك، نبيل راقد. ايه مازال راقد؟ ربحت الخير ربحت، وقولي له نور الراقد ما عطاتو المكسره. تزرب تزرب تزرب. طلقيني خي، قلت لي نقرا على 9. يا وانت والله تقرا على 6، يا مزعكينك مزعكينك، ومن بعد روح اقعد سامي مكوكعك. بقي السر يا ربي. وعلى بالنا بيك كيما تشربش القهوة بوزلوف تاعك يولي يغلي. اذهبي ذهبك الناصر هذاك. استنى ما تخرج تروح معك اختك لميا، يلا خفي. هاني جيت. واش هاد العياط؟ العياط عليك خارجه لامك، اليدين مكسرين وفم الودنين. هيا هيا حمزة نخرجوا من هاد الدار. هيا ما ازربي جيبي له قهوة غدي يدخل. هاي قهوتك واني صبيتها لك. اوه الولاد هادو خولوا. اسمع، حتى انا جنوني راهم اكثر من جنونك، وقداه من مرة قلت لك ما تزيدش تجبد لي ماليه، واش بيه مخوالهم؟ ولا ولا يا اختي، انا قلت خولوا، ها قلت خوخو، واش بيك هكا ما تسمعيش؟ واش بيك؟ عاش نهضر قهوة قهوة وعليها الكلام. ايه يرحم هذوك اليدين. التبزنيس ماشي لي في الدم، ورثتو من البو والجد. حنا كل شيء نبيعوه، الريح نبيعوه. تضحك يضحك يا خالي، راك تستهزأ. انت كيما راك نبيعك ونشريك، نعاود نبيعك بلا ما تفيق. انت ملي تنوض الصباح وانت هنا في القهوة تقول عليك الطابله، الطابله خير منك، هي مكاري تدخل الدراهم. عنده الحق يضحك، كيفاه تبيع الريح؟ يا خاوتي واش تحصلوا في الكلمة؟ يا خاوتي حنا جبناها مثلها برك، هذا ما كان. كي عاد هكا درك نزيدك مثلها واحدة اخرى كيما خلاوها ناس بكري، قال لك الخلطة تردي والجرب يعدي، فسروها واللي فهم يفهم اللي ما فهمش. اي بيناتكم خالية. واش عمي علي راك فرحان كي طلعت l'Entente؟ ان شاء الله ما نطيحوش، ربي يجيب العام ان شاء الله. كون يرجعوا ليا وندير championnat، ندير فيها شخشوخه ونعرض السطاد كامل. ايوا اسيدي نعرض الفريق وصحاب ال quartier. ما كاش منها. نديروا فيها كاسكروت بيناتنا ونفرقوا علينا السوق مرة. خير. ها استنى هاك، روح قضينا ما عندنا والو. ايه محسوب انا عندي نطبع فيهم ال pension جيت خلصت. اخاه هي خلاص. هي نعمي، الكريدي من جهة ولادك من جهة، نتشا نتشا كليتوني حريتوني ما خليتو فيها والو. نقص في العياط، ولدك مازال راقد. راقد رقد ربي ان شاء الله نتهنى منكم والله يا والله، ونخرج ونولي نلقى هنا راني نزعكو، والا نروح انا من الدار هذه ما تزيدوش تشوفوني خلاص. نهار نعود انا ما كانش في هذا الدار وزعكو. نزعكو ونزعكو. هاك برك روح عمر القفه كي الرجال. نعمر القفه نعمر لك وجهك بالتبس، روحي جيبي لي خالتك كيما عام عام. بقي السر ودوك اللي تحيي في القديم. القديم ايه الضرب اللي ضربوني والله ما ننساه طول ما انا حي. يا وكي نتغشش يا وكي نتغشش يا نضرب راسي نضرب راسي للحيط نقسمو على راسي. يا فاقو دير لي في الرواية هذه بوك كل باه ما تروحش تقضي. ايه كلوا الحجر. هاك يا تقضي فيها انت يا يديوها الجيران، وانا بالكفارة وصيام العام لو ما تجيش اليوم القفه مليانة هنا قدامي ما حطيت يدي في البرمة، وانت دير ادارة على الشريان وانا ندير ادارة على الطيار وشوفوا شكون اللي يغلب. لاباس، ما راكش في حوالك، سهرت مع المرأة ولا مع الدراري؟ القفه يا العمري يا خويا ما قدرتش، الصراحة يا خويا الصراحة ما قدرتش. معلوم مربع يديك وتسنى في الزوز صوردين تاع la retraite، يقفز يا الدنيا مع الواقف. وكيف تحبني نقفز اليوم؟ شوف خوك يخطفها وهي طايره، ذيب مع الذيوبه، les affaires ات نشمهم من بعيد، تبقى بيناتنا وفي الستر. راني وليت نخدم في الخارج، فرنسا، الترك، تايلاند، طالع هابط طالع هابط كي essuie-glace. واش دير؟ نجيب السلعة المقصودة ونتاع 100 ندفقها مليون. قول لي منك صح وإلا كي عوايدك؟ عوايدي شقعين برك او البين تاع الطيارة. الجمعة الجاية راني في الترك. ايه يعني فيه الفايدة. انا نقول لك وما كان حتى مشكل. انا نقول لك وانا نقدر. انا نقول لك يا خالية. وكيفاه ندير؟ passeport تاعك موجود؟ موجود. اما لا ما تعيا في الترك والله تقول ما قالهاش العمري. بارك الله فيك يا ولدي. عندك الدراهم تاع الترك؟ دينار. يا وقت ما عنديش. ما لا هنا اسمح لي. استنى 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 استنى، عندي دراهم خبيتهم المرأة باش نزوجوا بهم الطفلة. ايوا ما لا جيبهم بيهم نزوجوا الطفلة ونزوج انت اذا حبيت. وين هي القفه؟ هي عندها خدام. خلاص ما لا روح برك وجد روحك، ها وجد الدريهمات ال passeport ونحي لي هاد الرزا الخيرة. معليش. والقفه راهي تجيك مليانة. معليش. هيا يلا اسمع ما تطولش. ما نطولش. راني نستنى. جيران عليا ولا واش بيه؟ هاو القضية او جاك ب100,000 اليوم تفرح بيك المرأة. بركة ما تشارك الفم، روح سناني في القهوة. إيه ما تنساش ال passeport. ما ننساش. والدراهم ما ننساش. استنى الحم شريتيه؟ بخيط. كيفاش؟ بخض السمين والطري تاكل وتزيد. اهلا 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 بالفحله نتاعنا، اهلا اهلا اهلا. اوه اهلا بالعروسه نتاعنا، اهلا اهلا اهلا. الله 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 الله. روح يعاون يمك في الكوزينة. رجعت لك امراة الله يبارك. الله يبارك فيك. الله يبارك فيك. زين قرايه وفحله. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله. تربيه تربيه سيدي، تربيه سيدي، تربيه. ايه يا الخير يا حبيبي، نتمنى في حاجة واحدة فريدة في حياتي برك. وش هو العمل؟ ما تخلعش، ما تخلعش. تمد لي طفله بنتك ترجع حلالي ونقول يا لالي. عمري راح يخمج اللعب بيني وبينك. يا الخير، انا يا الخير ما قلنا والو. الدعوة تولي في سيدي حني. ما قلنا والو الخير، قلنا كلمة خلاص راح ترجعها. اوه عمري، يا الخير عمري ما قلتش يا سيدي، ما هضرت والو. اي سبحان الله. عمري ابقى على خير. عمري ايه بليدي ليدي هذا وين نوت يا اخي جيل يا اخي. وش يا الشيخ قليتنا تاكل الراس روح تخدم كي انتاجك. وين راهي الخدمة؟ انت واقيلا مازلت نيه. او تحسب ندوم لك انا ما ندوملكش. انا روح كي انتاجك، روح لفرنسا، روح للترك، روح لاسبانيول، روح حتى للهند. ما نقدرش الشيخ، على بالك بلي مازلت ما عقبتش الخدمة الوطنية. صار دايما تجيب لي في السده هذه. داميه هاك يا بنتي شوفي العقل. بالعقل، العظمة متمه او كل خير جبته. بالعقل بالعقل بالعقل. مالا انا نقدر نروح. وين تروح؟ هذا وين جيت من برا؟ نروح للخارج. اخ على الراجل في خارج. ايه لا راح نحوس، مانيش راح نحوس، راح نجيب السلعة من تم ونبيع ونشري ونديو فيها الفايدة. هذا هو اللي قال له عند الشيب يوقع العيب. ها حبيتوا لي بزناس وباه تسلع. انا قلت بالدرجات هذوك اللي مخبيين. استهبلت؟ المثلك الدراهم اللي قدام سلاحنا مخبيينهم باه نشريو الشهرة للطفلة. يا ولاد اجريوا ليا، باباكم راح يخليها علينا. تخلع على راسك. انا نقول لك مالا انايا رايح رايح. واش كاين هذا؟ اجري واجري. واش صرا؟ ما جيتو تحاموا. باباكم راح يهبل، حب يخلينا على حديده، غير هذه اللي ما تعاودها ليش. قال له هذه هي كي شاف عندكم له الكتاب. خليها ما يروح، لا اللي راحوا قبلوا خير منه. محال محال محال. تقدر تصلح ونعشيو بفيلا حوانت وانا بقول GTD. ايه احلم احلم على روحك، احلم انت. كاينه وبربي ان شاء الله تكون شوية دراهم وشوية قفزه وربح مضمون. ما عايشك خليه يروح، انا نعاونو في البيع، صحاباتي كل يشريو عليا. صح بابا جيب الماركة وانا نجيب لي طيارك حل معاك. وانا نجيب لي جين وسبادري نايك. نجيب لكم اللي تحبوا ولمكم نجيب لها طايور ابيض الله الله تاع العراس. نعم وانا نتكسر ها ونروحوا عند خوالكم نقتلوهم بالغيره. نعم. هيا ما قولي ايه. هيا هيا. ايه ايه. الصمت يدل على الرضا، راهي قابله. إيه. oui. استنى استنى استنى، على شرط تحاسبني بالدور، وكي تكون تم عينيك ما تهزمش من الارض، فهمتني؟ قابل يا لاله، راني قابل. بصح كاين مشكل. وشنو هي؟ عمري ما ركبت في الطيارة. بالعقل الدوخه مازالت في دماغي. هذه الطوموبيل درت فيك هكذا، اما الطيارة كيفاش؟ يا اخي ما تخافش منها. انا او قادر نركب فوق جناحها وندير حتى رجليا. خويا سمحني، احنا رايحين اسطنبول احنا. ايوا على بال وخالية. عليه؟ كيف علاه؟ كذا. هاي وين مكتوبة؟ مكتوبة الراية خلاص. bagage. ايه نعم ايه. زوج قبل. زوج نعم. ايوا ايوا شكرا خالي. ايه هيا خالي. هادو بارك الله فيك. تعمرهم انا ما عرفتش نعمر. واه لا تسيلو، هيا قدامي كم. هاي. العمري كي وصلوا للترك تعرف تهضر كيما هما وتفهمهم ويفهموك مليح. في التجارة الفهامة هي ال devise internationale. العمري يا خويا نقول لك الصح، نوصيك تهلا لي برك في الصور تاع الطفلة برك. يا خاطيك خالية، ألصق في جنبي برك والطفلة ما تكسرش دماغك، إذا حاصت وباصت كل شيء عليا. العمري واش حبي يقول هذه؟ نديها انا وكل المصاريف عليا، ترجع حلالي ونقول يا لالي. قص علينا لان نجوز درك بعد. ربي بقي يشتري. العمري راح تقلع ولا؟ اشبع السبته تاعك وشاهد واستغفر. العمري خويا، العمري خويا، احكم فيا وحكم فيك اخويا، اخويا اخويا حبيبي عزيزي، انت هلا اخويا اخويا راح تقلع اخويا. العمري ايه راح تقلع. وين طلع هذه وين؟ قول لهم ما عندوهاش بزاف، انا خوك ريقي شاح وقلبي حبس. لا تخافش يا خيو، شوف الناس معاك. هاي قسنطينة تحتنا، ها هايلة. شوف شوف باه نشوف يا الحمري، باه عينيا دار عليهم الضباب.